Donc les étapes de création d'un objet 3D composé de plusieurs éléments dans SketchUp. Donc là on a 8 étapes à suivre. Par exemple نحبوا نعمل l'objet avion. نتبعوا les étapes هذوما. أول حاجة نحلوا SketchUp. إذا كان les barres d'outils هذوما منحيين ولا ils sont déplacés نرجعوهم. نمشيو للافيشاج. عندنا grand jeu d'outils. نحطوها on l'accroche هكايا على جنب. عندنا affichage vue. نذكركم بلي احنا نخدمو بالفيرسيون نخدمو بالفيرسيون 8 تاع سكتشاب. دونك هذايا فيرسيون غراتويت نجمو نتيليشارجيوها من غير حتى لا كراك لا باتش لا حتى شي. دونك ناتاشيو الفيو البار دوتي فيو ونبداو نتبعو لي زيتاب هذوما. choisir la vue de dessus. Donc l'avion متكونة من l'objet 3D avion composé de plusieurs éléments. Disons الجوانح والكور نتاع الافيون والوحدات اللي على جنابها تنشوفوهم tout de suite. rapidement نصورها. دونك اول حاجة باش نغزر من فوق باش نصور في البارتي هذايا باش نصور لي l'objet نتاعي en 2D. par exemple انا عندي الفورم هذايا. هذايا على جنب صورتها. باش نصور الجوانح باش نصور جناح واحد باش نصور هكا الفورم اللي تجي في الاكستريميتي من الاخر. دونك هذايا اول ايتاب باش عملت جي شوازي لا فيو دو دوسو. جي ديسيني لا باز دي زيليمون اون 2D. صورتهم اون 2D. هذا الكل نصور فيه من فوق. تخش عليه انا نغزر الورقه من فوق ونصور. ليتاب هذايا وقت اللي نصور بالفاسون هذايا تجيني سهله خاطر انا توا قاعد نصور اون 2D. توا جو شوازي لا فيو ايزو اللي هي بتاع البيرسبكتيف و je vais ajouter du volume aux formes dessinées. bien sûr انا في الاكتيفيتي هذايا مانيش عاطي لي ديمونسيون. l'objectif نتاعي نشوفوا كيفاش on crée un objet 3D composé de plusieurs éléments de façon facile. باهي نجي لهنا باش نعمل الفوليوم ندور en 2D هكايا ندور en 3D الفيو ولا نكليكي لهنا ناخذ l'élément pour s'étirer. هذايا par exemple باش نعطيها 0.5. هذايا par exemple 0.25 الاخرى 0.25. donc عندي les objets هذوما les éléments. ajouter du volume ça y est. créer un groupe pour chaque élément. كيفاش نعملو triple clic bouton droit créer un groupe. لهنا les créations تاع الجروب عندها importance كبيرة برشا. عطا نقول لكم علاش. دونك تو دابور علاش تريبل كليك وقت اللي نكليكي مرة واحدة il va sélectionner la face اللي انا كليكيت عليها. اغزر كيفاش وقت اللي نعمل دوبل كليك باش يسيليكسيوني لك الفاس واللي بوردور نتاعها هذوما دوبل كليك. وقت اللي نعمل تريبل كليك يسيليكسيوني لك لوبجي كامل. علاش نعمل تريبل كليك وما نعملوش سيليكسيون بالفاسون هذايا. نجم انت كي تجي باش تسيليكسيوني تخطف شويه من لوبجي اللي بحذاه باغ اكزومبل دو سيت مانيير لا. دونك تيك سيليكسيون ماهيش على سيبل. دونك شي لازم نعمل تريبل كليك بوتون دروا كريي ان جروب. الجروب يعطينا ميزات جدد. داكور هاتا نشوفوهم تو سويت. دونك نعمل دو لا ميم مانيير في لي زوبجي الاخرين لي زيليمون الاخرين. كريي ان جروب تريبل كليك لهنا كريي ان جروب. Donc j'ai créé un groupe pour chaque élément. Donc je vais positionner les éléments à leur position finale. أول حاجة هذا باش تدور. نجمو نستعملو l'outil نتاع qui peut faire pivoter les objets. توا وقت اللي عملنا الجروب نجمو on n'utilise plus l'outil هذايا on utilise seulement l'outil déplacer. Je vais utiliser l'outil déplacer. l'outil de déplacement إذا شوفوا وقت اللي نحط السوري فوقها الفورم نتاعها 4 فلاش نوار معناها أنا جو في ديبلاسي لهنا. وقت اللي نمشي على لي بوان هكا لي 4 بوان روج هيك نجم ندور لوبجي. الفاسون هذه اللي تدوروا بها لوبجي من لي بوان روج اسهل برشا من l'utilisation تاع l'outil qui peut faire pivoter les objets. كوميم نوريكم كيفاش نخدموا باللوتي هذايا رابيدمون. وقت اللي انت تحط السوري على فاس من لي فاس من تاع لي زوبجي نتاعك داكور
يلون لك الدوره هذيك بلون معين. معناتها انا كي نحط هكايا يلونها لي بالاحمر، اش معناها هذاك باش ندور باش يدورها لي على اللاكس نتاع اللاكس اللي كولور نتاعو روج. اغزروا كيفاش انا لهنا لوتي هذايا il a besoin de 3 كليك. الكليك الاولاني هو لاكس اللي باش نبدا عليه، الكليك الثاني هو الروبير اللي باش نبدا منه، الكليك الثالث هو كي نبدا باش ندور نبدا نحرك في اللوبجي نتاعي بارابور للروبير هذاك. دونك هذوما 3 اوبيراسيون نجموا في بلاصه الحكايه هذيا الكل في باللوتي فيغ بيفوتي نستعملوا لوتي دو ديبلاسمون تو سامبلومون. بكا لي بوان هذوكم تلقاها ساهله هكايا، تغزر اللونغ البلوطه بالكل على اليمين تلقاها 90 درجه. دونك نسايبوا نغزروا من فوق توا نعاودوا نرجعوا لي زيتاب. بوزيسيوني لي éléments à leur position finale seulement en utilisant l'élément l'outil de déplacement. كيكا ça sera plus facile. واللي يحب يستعمل لوتي تاع فيغ بيفوتي دونك راني وريتكم كيفاش. نغزر من فوق je vais déplacer توا pardon je vais sélectionner l'élément اللي نحب نديبلاسيه. نغزر من فوق بالفيو دو ديسو هكايا احسن. نختار l'élément déplacement ونحرك حتى كان ما جاتش بالضبط نورمال. انا لازم نقدم شويه الفيو هكايا باش نعرفها اسكو اللي هي جات بوزيسيوني بالصحيح ولا لا. ما نجمش نهبطها بالفيو دو ديسو، لازم نغزر على جنب هكايا باش نجم نشوف ونهبطها بالفاسون هذيا. دونك نجي من الشيره هذيا نغزروا الغوبير اللي قاعد يتستر توا لونه ازرق، معناها رانا قاعدين نهبطوا اون باراليل مع لاكس بلو. دونك هذيا شدت بلاصتها سوا ديزون باش نعملوا منها كوبي بالشيره الاخرى. نغزروا اون فيو دو ديسو مره اخرى، نقربوا بالكاميرا، نبدلوا لوتي نتاع السيليكسيون، نعملوا كنترول سي كنترول في، نجيو باغ اكزومبل هكايا نبدلوا الفيو نتاعنا دو تيل سورت نجموا نراو. سي با غراف اذا كان ماهيش الينيات ومن بعديكش نسويوها. نجيو لك البوان روج هذيك وندوروا منها لوبجي، ثبتوا في اللونجل على جنب 180 دونك il est bien positionné. نغزروا من فوق باش نحركوها. اغزروا قاعده تتحرك اون باراليل مع الاكس روج دونك نحطوها ابوبري. دونك en principe il est bien positionné juste باش نهبطوها. نغزروا en face par exemple ونهبطوها اون باراليل مع الاكس نتاع الاكس اللي لونه ازرق. نغزروا من فوق مازال مش لاصقه بالضبط. دونك de la même manière on déplace l'élément هذايا. دونك نسيليكسيونيوه نغزروا من فوق. ليتاب نتاع تغزر من فوق هذيك حاجه امبورطونت برشا، معناها مينيميز لي زاكسيون افير في il faut minimiser معناتها لي زاكسيون افير اون بيرسبكتيف اون ايزو، خاطر ديبلاسمون في اون 3 دي il est difficile. كي تغزر انت من فوق ديبلاسي باش ديبلاسي سولمون في الفيو اللي انت قاعد تغزر لها. كنترول سي كنترول في نحطها ابوبري لهنا، ندور الفيو نتاعي، نبدل اغزروا لهنا 180، نغزر من فوق سي با غراف. دونك كليكيت على لوتي هذايا خاطر هربت لي الفيو. دونك لوتي هذايا زوم اتوندو، نقرب لهنا ونديبلاسيها. دونك انا لهنا جي ديبلاسي جي كريي لوبجي نتاعي. قاد لي زيتاب نتاعي كولوري لي كومبوزون. وقت اللي نعملوا الجروب شنو حاجه نربحوها؟ وقت اللي باش نلون ويتلون الجروب كامل مع بعضه. باغ اكزومبل كان نختاروا لي كولور، نختاروا كولور هذايا للجوانح، نختاروا كولور هذايا للبارتي التيلانيه، باغ اكزومبل البارتي هذايا هاكا. واذا كان واحد يحب يبدل في الجروب نجموا نعملوا عليه من داخل معناها الجروب. تنجم تعمل دوبل كليك على الجروب اللي حاجتك بيه، يحطك في روبير خاص به هو، في معناتها في اسباس 3 دي خاص به هو. اغزروا الروبير نتاعو روبير واحد اخر خاص به هو في البوان هذايا. نجموا بالفاسون هذيا اذا كان تحبوا تلونوا معناها نلونوا باغ فاس مثلا، ما عادش تلون الجروب الكل مع بعض. داكور جوست هذايا جوست بور تيستي.
كهو كي تحب تخرج من الجروب هذايا اللي احنا دخلنا له تعمل دوبل كليك لبرا. تحب تدخل لجروب واحد من هذوما تعمل دوبل كليك عليه تكليكي لبرا مرة أخرى باش تخرج. l'étape الأخرانية créer un composant ou un groupe qui regroupe tous les éléments créés. Donc je vais les sélectionner en entier. نعمل bouton droit, soit créer un groupe, soit créer un composant. Le composant il est réutilisable. ونجمو نلقاوه في الفenêtre composant. Créer un groupe, il groupe tous les éléments هذوما باش انت من بعدك تنجم تعملهم copier coller والا ديبلاسيهم ولا. Donc في السين نتاعك en 3D.